السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد من سيرفر KingMan Dev Community. طبعا اليوم شرحنا عن كيفية عمل سلاشكوماند في البوت الخاص فيه. تمام. طبعا احنا كل المصادر موجودة في الديسكورد JS.org موقع الدوكيومنتيشن. تمام. هنستخدم نحن مثل الكويت، هنعمل زي الكوماند هاندلر. عشان هيك لازم نعمل كولكشن، وبكتب كلاينت سلاش كوماند يساوي نيو كولكشن بهذا الشكل. تمام. بروح اسمي ريد الهاندلر، بدي اعمل ملف جديد، بدي اسميه مثال interaction JS. انا بحاجة اسوي بكجاتنا بس، فهقوم باستدعائه يساوي require تمام. هسه بدي اعمل موديل اكسبورت ياخذ معنا الكلاينت. تمام. هسه بدنا نحط نحن كل الكوماند في array بهذا الشكل. تمام. بعدين بدنا يقرأ، نعمل هون فولدر اسميه سلاشكوماند بهذا الشكل. فهون اكتب fs read directory للكوماند. بعدين نستخدم for each folder لكل فولدر من هاي الفولدرات. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. بدي أعرف الأمر أو مجرد أوامر كوماند يساوي، وعبارة عن fs read بهذا الشكل. تمام. بعدين نحط مجرد سلاش كوماند بعدين نضيف عن الفولدر بهذا الشكل. بعدين نعمل فلتر. هاي فلتر عشان يجيب لنا الملفات اللي بصيغة الجافا سكريبت. CS بهذا الشكل. بس نعمل for مثلا فايل، لكل فايل من مجرد لكل ملف او لكل امر موجود داخل مجلد الكاتيجوري تبع الاوامر. تمام. اسم نعرف الامر اللي جواته cmd يساوي require سلاش كوماند. بعدين عن الفولدر، بس خليني اغير احنا مانيبيوليشن. بعدين هياخد معنا فولدر، بعدين هياخد معنا الفايل بهذا الشكل. تمام. إذا وجد cmd2 إذا وجد في الموديل اكسبورت اسم أو نيم، اسم للأمر. تمام. بالنهاية يحط لنا الأمر هذا أو اسم الأمر هذا في الكوليكشن. عملنا فننسخ اسم الكوليكشن ونروح على الانتراكشن، نكتب client سلاش كوماند set، نحط cmd نيم، بعدين نحط cmd كامل والكوماند كامل. بعدين بدنا احنا نحط الcmd هذا في الاري اللي عملناه فوق، او نكتب كوماند push نضيف عليه cmd بهذا الشكل. نستمع على حدث الريدي، نكتب كلاينت بعدين الحدث الريدي يكون عبارة عن send function هسه نعمل awaited أو نعمل try catch
هيجرب ايش؟ هيروح لكل امر موجود في الكوماند من هون. كوماند فور ايش سندي هو نفس تمام. هيروح هسه يدور على كل الجيود الموجود فيها البوت. client جيود كاش، بعدين لكل جيود فيهم كل جيود هو اساس جيود. كل جيود من هاي الجيودات تمام. هنا عملنا جيود دوت commands دوت create. ايش هذا عملنا create للسي دي. هذا شو كاتش ايرور لوج بهذا الشكل. هسه نحن نروح على الاندكس وبنحط اسم الانتراكشن حطيناه هون، بنحطه في الاري مرة جديدة بهذا الشكل تمام. هسه ما انتهينا، بس هو عملنا كل الأوامر الموجودة، لكن هسه نحن بدنا نعمل حل ترديد تمام. start @slash طبعا هذا الايفنت هذا اللي عملناه في الفيديو السابق تمام. اسم الحدث نحن نستمع له اوكي يساوي اسم الحدث نحن هنستمع له اللي هو الانتراكشن كريت تمام. نحط هون اسم الحدث انتراكشن كريت تمام. interaction التشغيل طبعا يكون عبارة عن essence function. هذا essence function بدي ياخذ الانتراكشن وهياخذ غير الانتراكشن هياخذ معنى client تمام. عبارة عن مضبط وعبارة عن callback function تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. نحكي إذا ما كانش هذا الانتراكشن كوماند تمام. إذا ما كانش هذا الانتراكشن كوماند نعمل ريتيرن تمام. سنعرف الأمر تمام اللي هو client. بس بنروح على الكولكشن عملناه، وهذا الكلاينت interaction /command.get تمام. ايش هيعمل get؟ هيعمل get للinteraction دوت command name تمام. اللهم صل على محمد. إذا ما كان في هذا الأمر موجود في الكولكشن احنا عملناه تمام، هيرد عليه بالانتراكشن return للانتراكشن return للانتراكشن طبعا رجعت لكم مش مشكلة. هيرد علينا بالانتراكشن reply هيكون محتوى رد content يكون content اللي هو something went
فرانك بهذا الشكل. تمام. هسه بنحكي try أو بدون try نحكي cmd run يشغل مع الكلاينت، بعدين الانتراكشن عبارة عن فانكشن نحن عملناها. تمام. نحن هنروح نعمل امر بسيط هو عبارة عن امر البينج. تمام. وهو شبيه يعني امر بسيط في السلاش كوماند. نحن نتطور في امر سلاش كوماند بشكل كبير. فاروح نوع سلاش كوماند، اعمل فولدر اسمه تيست. تمام. واعمل بينج جي اس. بس نعمل مودر اكسبورت مودر اكسبورت. هذا مودر اكسبورت الاسم تبعه هو اسم الامر وهيكون بينج. هيكون بينج. بس هنا description description. تمام. هذا description اللي هو يكون عبارة عن فونج أو return فونج. هذا description تبعه. تمام. التايب نوع سلاش كوماند يكون نوع شات underscore input بهذا الشكل. بعدين يجي الفانكشن تشغيل run عبارة عن send function وهو حكينا ياخذ الكلاينت والانتر اكشن. تمام. بدنا اياه لما نحن نكتب ping بدنا interaction reply. تمام. اللي هو الكونتنت يكون pong بهذا الشكل. هسه انا هروح على الاندكس جي اس واضيف interaction. احنا هون بهذا الشكل. اوكي. هسه نشغل البروجكت نكتب node index js. ننتظر. حتى يشتغل البوت معنا. كان عندي النت أنا شوي بيض أو كان ايرور. مش راضي يشغل معنا بوت wait a minute. انفصل الانترنت هنا. اوكي باك. طبعا كان في عندي مشكلة في الانترنت. مش مشكلة. عشان نشغل البروجكت node index.js اشتغل بوت. بس نروح للسيرفر اللي نحن عملناه مكتوب داش. طبعا يعني بونج هاي ريتيرن بونج الديسكريبشن نحن عطيناه. نكبس انتر. اتوقع في عنا مشكلة. interaction failed is command is not function. اوكي مش مشكلة. انا مش كاتبها صح. فانا هروح على الايفنتس في مجال الانتراكشن هون. interaction اتأكد منها برد من الدوكيومنتيشن نفسه. is commands. اوكي مش is command هو is command مش بدون الاس. تمام.
فأنا هشيل الاس ونشغل البروجكت مرة تانية. اوكي زي ما شفتوا اشتغل معنا. فأنا هرجع للسيرفر وبدأ أسوي الأمر اللي هو البنك. زي ما شفتوا أرسل لنا بونك، وهذا يعني أنه السلاشكوماند هاندلر تبعنا اشتغل. وهيك بكون نحن عملنا أمر، عملنا أوامر سلاشكوماند، عملنا سلاشكوماند هاندلر، وعملنا بكل بساطة وبكل سهولة. تمام. إذا كان عندك أي استفسار رجاء زور سيرفرنا KingMan Dev Community. إذا كان عندك أي مشكلة برمجية أو أي مشكلة تواجهك في المستقبل فقط تواصل معي أو افتح تذكرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.